وسيلة للإبلاغ فهي واجبة على منهاج النبوة، والوسائل لها أحكام المقاصد. فيما سبق الإبلاغ محصور، يبلغ الإنسان إلى بلده ومن يفد إليها من الناس. الآن يمكن أن يبلغ إيش؟ أن يبلغ العالم كله، أن يبلغ العالم كله. وحينئذ نسأل: لو أن شخصا أمكنه أن يجعل له صفحة في الأنترنت أيجوز أن يفعل؟ حمد يجوز؟ أنترنت فيها أغاني فيها بلاوي، سهول حمد. لا دخل له في ذلك. لا دخل في ذلك؟ إيه؟ طيب إذا صار قبله أغنية وبعده أغنية لا يضره عمل عام. لا يضره عمل عام. عجيب. لو أن اللي قبله أغنية هو يفتتح بالأغاني ويختتم بالأغاني ليس له ذلك. إذا لا يبلغ. لا يبلغ. يبلغ حتى لو قبله أغنية وبعده أغنية. ما تقولوا في قوله؟ صحيح، لأن الأغنية قبل أو بعد ليست من فعله، هذا من فعل من يتصرف في هذه المحطة. لكن لا يجوز أن نترك الدعوة إلى الحق، لأن في هذه الإذاعة مثلا أو المحطة يعني فيها سيئة، هذا غير صحيح ونظرية قاصرة. زاحم أهل الباطل حتى يتبين الحق، ولا يضر كذا إذا دخلوا فيها أشياء منكرة. بعض الناس مثلا يقول لنا أو لغيره: لا تدخلون أنترنت، لا تدخلون فيها. كيف تدخلون فيها وفي الأغاني وفيها البلاء وفيها؟ ما يصير. أيما أولى أن ندخل في هذا المضمار، لعل الله يهدي بنا واحدا من الناس، أو أن ندع المجال لأهل الشر. نعم، الأول بلا شك، الأول أحسن.